جاي ال paparazzi، وينو paparazzi؟ جايبيني ساقي على من راسي جعفر. لا لا. لا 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 لا، قل له نحبه يفضحني. تعطيني صوت paparazzi. هبطت في المطار في باريس، باري اورلي. انا جعفر، oui، صفي قلبك. رؤوف ماهر، كنت من المفروض انك تكون موجود في سهرة راس العام. اي. توصل للبلاتو وتروح. باش نتكبر على خلق ربي، ريتها ال chaîne YouTube وعروبيه وصنديده والعالم هذا وبرنامج فكرة سامي الفهري، كل out من حياتي نهائي. الفن اعتزل. انا 2022 في العمر هذا قال لك الزطله باب نتاع فساد وباب نتاع هيروين وباب نتاع تحطيم وسقوط. من علاش تغني مزاطيل؟ صغير انا وقتها، عمري 23 سنه. ندمت على الاغنية اللي عملتها نتاع 52؟ والله ندمت. فما ممثلة تونسية عملت لك عقدة كبيرة في حياتك، شنو اللي يوجعك أكثر من الممثلة هذه؟ إنها فكت لك دور ولا فكت لك صاحبك اللي تحبه؟ بالحق ولا مش بالحق؟ شو بالحق؟ مازلت قاعدين نصوروا احنا. اي، علاش تعيط؟ ما تتغشش ولا ما تتغشش ياسمين. قصوا له الصوت. لا لا لا، لحظة، من غير، لا لا، من غير ما تقص الصوت هذه، نقصها أنا وحدي وقصها الفقرة الكل. نحيلي. بالسلامة. الحمد لله على اني كفيفه او لست كفيفه لكني ارى بقلبي. شفت الجمهور هذا الكل قاعد اشوف فيه بقلبي. وريت نجمة شيعت عيني الفوق، ريت النجمة. رحمة الأنساني، يا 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 واو. ادخل الاستوديو بتاع ارماستا تخرج بغنايه. جيب لي حتى معزة نخرج منها produit artistique ويعجب الناس. وخرجت معيز تغني. يا عادي، normal، هذيك هي خدمتي انا. ما تمشيش بعدك نبقى وحداني. قلت حبك حبي ولا محبة فيني. لبلبي لبلبي. ايه ايه. بسم الله الرحمن الرحيم، لبلبي. ما نحبش لبلبي، نحب كفتاجي يا ماما، دق عليه. وها. يوم المروج طلع. تو باش نجاوبها اني تو كيما هي جاية تحكي عليهم، قالت ما نتعاطفش معاهم. يسلم رجالها، يسلم رجالها الزرزيس. سواء نكون عايش في الرخاء والودة، سواء عيشتي في الشدة بلا وطن، ما نسواش ملخة قدة. البو كنت مستحقته في لحظات في حياتك ولا ليه؟ هذايا vraiment sujet عمري ما دخلت فيه في التلفزه. تعرفوا وين مدفون هو تو ولا ليه؟ اللي جيت على خاطرك انت، معنا من 2007 لتاريخ اليوم، تمنيت باش نقابلك مباشرة. معاه ولا ضد الجنازات اللي تتعمل للحيوانات؟ احنا عملنا هكا. تورث الحيوانات هذا. Oui، كارل لاجرفيلد عمل. ما نحبش نحكي فيه الموضوع ده. توصل في مرحلة من المراحل هذه تقول الفن ولا صغاري. أمي كي كانت عايشة كانت مقويتني، كي توفات زادت قواتني. يا مواظبة على الفرح والبسمات اللي مفارقك، فارق ربيع زمانه ميت حي واللي بعد حظك مات. يا ربيع ايامي تقول امك، يا ربيع ايامي تقول امك، يا ربيع. تتفرجوا في فكرة سامي الفهري في سهرية كل سبت مع 8:45 على قناة الحوار التونسي. تقول امك.